أهلا بيكم في دراما كاست. نحلل الدراما ونحكي الكواليس. سكينة ملطخة بالدم مزروعة في جنينة هادية، واسم عيلة صادم بيتردد عشان يقلب كل الموازين. تجار. اللحظة اللي اكتشفنا فيها إن نجاة مش مجرد منافس تجاري أو عدو في السوق، ده أخو سرحات. اللحظة دي تحديداً خلت الشاشات تقف، يعني الناس كانت بتعيد اللقطة عشان تستوعب حجم الفخ اللي العيلة دي كلها وقعت فيه. بالظبط. وخلال التحليل ده هنكشف تفاصيل شبكة الخداع اللي بتلتف حوالين عيلة تجار، وفي النهاية هنعرف السبب الحقيقي ورا التحول المفاجئ والصادم اللي حصل من جيهان، وإزاي رجع لنقطة الصفر وبقى أداة في إيد أعدائه. خلينا نبدأ بالقصة من أجمل نقطة واللي للأسف هتكون شرارة الأكبر أزمة، علاقة زينب وسرحات. المشهد اللي سرحات بيعترف فيه بحبه لزينب كان مختلف جداً. الجملة اللي قالها حبيني ولا تتخلي عن حبي. سرحات بيطلب من زينب إنها تكون الدرع النفسي بتاعه. التحليلات ربطت بين كلامه وبين نظرية التعلق. هو لقى في زينب الأمان اللي افتقده في كل اللي حواليه. وعشان كده اعترافه كان فيه رجاء أكتر من كونه مجرد بوح بمشاعر، هو بيسلمها نقطة ضعفه الوحيدة. بس هنا بقى الكارثة، هل زينب أصلاً في موقف يسمح لها إنها تكون الضرع ده؟ خصوصاً إننا شفنا التطور السريع من مجرد زواج مزيف عشان مصلحة قدر لتلميحات قوية جداً إننا ممكن نشوف حفل زفاف حقيقي قريب. الموضوع كان ماشي في سكة وردية، بس فجأة ظهر شرط والد إبرو اللي قلب الترابيزة. الوالد قرر يسامح إبرو على كل الكوارث اللي حصلت بسببها وبسبب عذراء وجيهان، بس حط شرط قاسي جداً. طلب من زينب تنهي زواجها فوراً من سرحات وترجع قدر للبيت بناءً على كراهيته التاريخية لعيلة تجار. زينب هنا في مأزق مرعب. متفق معاكي. والد إبرو بيستخدم سلطته الأبوية عشان يضغط على زينب في أضعف نقطة. بيخيرها بين انتمائها لدمها وبين مستقبلها ومشاعرها. المشكلة إن طلب الأب جاي في أسوأ توقيت. اللحظة اللي زينب بدأت تصدق فيها إن في أمل في حياة طبيعية بعيد عن الصراعات دي كلها. ووسط كل الضغط ده، المراقبة مش جاية بس من الأب. الكام وخيال بدأوا يلاحظوا التقارب. النظرات اللي بتتبدل بين زينب وسرحات ما بقتش نظرات اتنين بيمثلوا إنهم متجوزين خالص. الكام تحديداً لما طلبت توضيح حطت زينب في زاوية ضيقة جداً. لو اعترفت بالحب قدام أخواتها دي تعتبر خيانة صريحة لأوامر الأب وممكن توصل له. إزاي شخصية زي زينب اللي متعودة دايما تمشي جنب الحيط هتقدر تتعامل مع المواجهة دي؟ زينب هتلجأ للمراوغة، بس المراوغة دي بتستنزفها نفسياً جداً. وما ننساش ورقة الضغط التانية، جيم صديق الجامعة. النظرات اللي شفناها منه لما عرف إن زينب وسرحات متجوزين بجد، والصمت اللي سيطر عليه مش مجرد غيرة عابرة. أنا بقيت حاسة إنه جيم ده قنبلة موقوتة. تفتكر دوره هيقتصر على المراقبة من بعيد ولا هيكون أداة في إيد حد من الأعداء عشان يدمر علاقة زينب بسرحات؟ الغيرة اللي شفناها منه هي غيرة ممزوجة بإحساس بالظلم، والشخصيات اللي بتحس بالظلم العاطفي دي بتكون أسهل أهداف للاستقطاب. يعني لو نجاة أو أي حد من الأعداء سرحات لمح نقطة الضعف دي في جيم هيستخدموه فوراً. أكيد، عشان يزرعوا الشك أو يخلقوا أزمة أخلاقية لزينب. نقطة التحول هنا كانت في سرعة كشف الأوراق. إيقاع الأحداث في النقطة دي تحديداً كان مفاجئ جداً بالنسبة لي. إحنا متعودين في الدراما إن سر كبير يفضل مخفي المواسم، لكن هنا سر إن عذراء هي اللي حامل مش إبرو، وإن الحمل ده من جيهان مش من مصطفى اتكشف بسرعة جدا. وبراق هتحاول تدمر عذراء من جوه قبل ما تطردها لبره. دلوقتي نخش على اللعبة الأخطر، لعبة حافة السجن. براق قررت إنها تلعب بالنار لما كشفت لسرحات إن نجاة هو مدير تبيت، وإن فكرة سرقة الأسهم ونسبة فندق دي كانت خطة تبيت ونجاة من البداية. خيانتها ليه ما كانتش مجرد إفشاء سر، دي كانت إهانة لغروره. والرد بتاعه كان لازم يكون استعراض قوة يكسرها نفسياً قبل ما يأذيها جسدياً، وده اللي شفناه في رد فعل نجاة المرعب. هو ما بعتلهاش رسالة تهديد، هو بعت لها الشرطة تستجوبها بحجة إن زوجها مشتبه بيه في قتله. والأخطر من كده إنه محتفظ بأداة الجريمة الحقيقية معاه، هو بيلعب بيها كورة، بيوصل لها رسالة إن حريتها وسمعتها وحياتها كلها مربوطة بخيط هو اللي ماسكه. براء لما حست بالرعب ده جريت على سرحات تطلب منه الحماية، بس الغريب إن سرحات رفض يحميها بره حدود بيته.
صراحات بيسيبها تاكل في نفسها من الرعب كنوع من دفع الثمن على خياناتها المتكررة. بس هنا بقى الكارثة. بلين مساعدة نجاة بتتسحب وتزرع السكينة اللي هي أداة قتل تبيت في جنينة بيت براق. زراعة السكينة في الجنينة رسالة معناها أنا أقدر أوصلك جوه الحصن اللي سرحات عاملهولك. هو بيثبت لها إن حماية سرحات وهمية، وإن مفيش أي جدار هيمنعه من تدميرها لو فكرت تخرج عن طوعه تاني. هو بيحولها لعبدة لقراراته من غير ما ينطق كلمة واحدة. وفي عز حالة الانهيار دي بتظهر والدة براء. بدل ما تحتوي بنتها وتفكر معاها في حل ينقذها، بنشوفها بتتحول لشيطان بيوسوس في ودانها. بتحرضها إنها تسحب قدر من زينب عشان تكسر الرابط بين زينب وسرحات. هي بتستخدم حفيدتها قدر كمجرد ورقة لعب، وبتغذي جوه بنتها فكرة إن تدمير الآخرين هو الحل الوحيد للنجاة. ده توارث لنمط من السلوك السام اللي بيخلي العائلات دي تاكل بعضها في النهاية. المشهد ده تحديداً والصراع النفسي المرعب فيه أكد إن العمل ده مش الوحيد اللي بيقدم جرأة ودراما نفسية بالشكل ده. والحقيقة إن الفترة الأخيرة ظهرت مسلسلات تركية جديدة بنفس القوة وأحياناً بجرأة أكبر في طرح الصراعات العائلية. وده يفتح الباب نتكلم عن أهم الأعمال الجديدة اللي لفتت الانتباه مؤخراً. أمير وإسراء هيقدموا أقوى الترشيحات لأفضل المسلسلات التركية الجديدة ضمن برنامج أفضل المسلسلات التركية، واللي بتظهر قدامكم دلوقتي في علامة الآي فوق. استنوهم. لكن المفاجأة الحقيقية والسبب اللي وعدناكم نكشفه في البداية يخص جيهان. جيهان اللي كلنا كنا شايفينه بيحارب نفسه عشان يلاقي طريق للرجوع ويكفر عن أخطائه، بيتعرض لاختبار نفسي قاسي جداً. سرحات بذكائه التحليلي قدر يربط الخيوط واستنتج إن طالما نجاة هو مدير تبييت يبقى نجاة هو كمان مدير جيهان الخفي. سرحات بشكه وعدم غفرانه سد كل أبواب التوبة في وش جيهان. هو جرد جيهان من الدافع الوحيد اللي كان مخليه يقاوم نجاة. وهنا بيقرر بشكل رسمي إنه يتحول لعين وإيد نجاة جوه فندق سرحات. المشكلة إن خيانة جيهان المرة دي مش خيانة طائشة زي زمان. دي خيانة عنيدة ومبنية على ياس، وده بيخليها أخطر بكتير. هو عارف كل تفاصيل الفندق وشغل سرحات، ووجوده في صف نجاة بيخلي نجاة كأنه قاعد جوه عقل سرحات نفسه. سرحات دفع تمن قسوته غالي جدا. كل اللي فات ده كوم، واكتشاف سرحات للقب نجاة كوم تاني خالص، نجاة تجار. اللحظة اللي الاسم ده تردد فيها حسيت إن الزمن واقف في الأحداث، إن الشخص اللي بيدمر شركتك وبيهدج عيلتك يطلع بيحمل نفس اسمك. ده بياخد العداوة من مستوى البيزنس والانتقام العادي لمستوى الدم والجذور المسمومة. الاسم ده بيفتح أبواب الجحيم. نجاة تجار معناه إنه أخو سرحات من الأب. بس هل دي الحقيقة الكاملة؟ هل الأب كان متزوج في السر؟ وإزاي هتكون ردة فعل والدة سرحات اللي بتعتبر نفسها حامي حمى العيلة لما السر ده ينفجر جوه بيتها؟ والأهم من كل ده، هل نجاة بيلعب لعبة انتقام تخص الفندق بس، ولا هو بينتقم لسنين من النبذ والتهميش وعايز يمسح عيلة سرحات كلها من الوجود؟ التحليل الكامل لسر عيلة تجار والدليل الحقيقي ورا خطة نجاة موجود في الفيديو اللي ظهر قدامكم دلوقتي. نلتقي في ملخص وتحليل جديد على دراما كاست.